الجوكر مش مجرد شرير طلع بفيلم وخلص، لا، الجوكر رسالة، الجوكر ثورة، الجوكر فكرة، والفكرة لا تموت. فيلم الجوكر اللي تقييمه لغاية الآن مثل ما أنتم شايفين على الشاشة. الفيلم على عظمته ونجاحه الكبير، لكن في دور عرض سينما في أمريكا رفضت إنها تعرض الفيلم. مشان تعرفوا السبب احضروا الحلقة للآخر. الفيلم بيحكي عن آرثر، الشخص العادي عنده شوية مشاكل نفسية وبيشتغل مهرج في الشارع، من النوع اللي المحلات بتجيبوه مشان يحمل لافتات إعلانية ويلفت نظر الناس لمحلاتهم. آرثر كان مثله مثل أي شخص عادي بنمر من جنبه كل يوم بدون ما ننتبه إنه موجود وبدون ما يلفت نظرنا. وآرثر كان تعرض لسوء معاملة بسبب حالته النفسية، ممكن بسبب شغله اللي الناس بيعتبروه مسخرة مهرج. بعدين باخذنا الفيلم لرحلة تحول آرثر، راح نشوف كيف بتصير معه أحداث وتحديات كثير بتتسبب في تحول شخصيته شوي شوي، مرحلة مرحلة، لغاية ما يصير الجوكر. لكن يا ترى شو الاشي اللي ممكن يحول شخص عادي لسايكوباث مجرم سادي؟ على فكرة عملية بناء وتطور الشخصية بالفيلم كان كثير ذكي ومقنع. المخرج بأحد اللقاءات حكى بالحرف: We are not even doing Joker but the story of becoming Joker. إنه إحنا ما بنعمل فيلم جوكر عادي، وإنما بنعمل عملية تحول الجوكر. You just ask the same questions every week. How's your job? كل إشي بالفيلم حلو، الموسيقى التصويرية روعة، الحوارات والسيناريو حكاية، الإخراج عالم ثاني. هاي شوفوا هاي الصورة مثلا، هاي الصورة لما آرثر كان في الباص واعتدوا عليه مجموعة شباب وضربوه. هاي تعابير وجهه كانت ما بتعرف شو مخه شو بده، ما بعرف نظرة. أنا صفنت ربع ساعة بالصورة هاي بصراحة. قبل فترة كنت أحضر فيلم اسمه بيرنت هود، أنتم قديم، هو أنتم سنة 1989. في ولد صغير كان بيلعب دور بالفيلم، كان تمثيله وأداؤه كان كثير حلو. ما بعرف ليه أنا تخيلت إنه هذا الولد سنة 89 أكيد لساته بيمثل لغاية الآن. ففعلا دخلت على النت مشان أشوف مين هذا الولد وشو بيمثل حاليا، لأتفاجأ إنه هذا الولد هو واكين فينيكس. أعظم إشي بفيلم الجوكر، انسوا كل إشي أنا حكيته قبل هيك، أعظم إشي هو فينيكس. واكين فينيكس واكين فينيكس خسر من وزنه مشان هذا الدور 25 كيلو. ضل أيام وليالي يدرس بحالات نفسية لمجرمين ساديين مشان يقدر يتقمص شخصية الجوكر. ضل يحضر فيديوهات لناس مصابين بالضحك الهستيري مشان يقدر يضحك الضحك المريضة نفسيا اللي راح تسمعوها بالفيلم. ضحكة غريبة، ضحكة مرعبة، ما بتعرفوا بضحك ولا ببكي لما يعمل الإشي اللي بيعمله. على فكرة فينيكس كان هيك قبل الفيلم وصار هيك أثناء تصويره للفيلم. فينيكس كان أمام تحدي كثير كبير، تحدي تمثيل شخصية الجوكر بعد هيث ليدجر اللي عمل دور أسطوري، عمل شعبية كثير كبيرة. يعني من بين كل الناس اللي عملوا شخصية الجوكر، ليدجر كان أسطوري لدرجة حبب كل الناس فيه. يعني فوتوا على الفيسبوك وشوفوا الباصات والتكاسي، حاطين صورة الجوكر وحاطين حكم ومواعظ جنبها وكأنه حكيم صيني. على فكرة فيلم جوكر من الأفلام اللي بعد ما تخلصوها بيضل أيام وليالي براسك تفكر بأشياء وبطرح أسئلة كثير بضل تفكر فيها. ما بعرف ليش أنا خطر على بالي إنه يا ترى ليش ناس كثير بتحب الشخصيات الشريرة في الأفلام وبتتعاطف معها؟ هل لأنها بتعكس جزء من شخصيتنا إحنا بنحاول ننكره، جزء فينا اللي بيعشق الفوضى والهمجية والعنف؟ وأسئلة صعبة كثير بطرحها الفيلم. يعني مثلا احنا شفنا كيف آرثر تحول للجوكر بسبب فساد المجتمع، لكن هل فعلا المجتمع مسؤول عن الجوكر؟ هل فعلا أنا وإنت اللي صنعنا الجوكر وصنعنا الشر بشكل عام في المجتمع؟ طب الشر هل معقول له مبررات؟ طيب نرجع من أول، شو تعريف الخير والشر أصلا؟ هل هو إشي مطلق أم إشي نسبي؟ أسئلة كثير صعبة، أسئلة مخيفة. موضوع الخير والشر هذا خلوا لي إياه، راح أعمل عنه حلقة منفصلة. بعرف أنا يمكن وعدتكم مليون ألف حلقة منفصلة، كل ما أحكي في موضوع بحكي هذا خلوا لي إياه على جنب. لكن لا، هذا الموضوع بوعدكم راح يكون في حلقة قريبة عن دراسات نفسية ليش إحنا بنحب الشخصيات الشريرة. طيب نقطة أخيرة وجدلية، في عدة سينمات في أمريكا رفضت إنها تعرض هذا الفيلم رغم نجاحه، رغم إنه راح يجيب لهم إيرادات كثير ضخمة.
سبب منعهم لهذا الفيلم انه من وجهة نظرهم هذا الفيلم راح يعزز حوادث القتل العشوائي، القتل الجماعي، الماس شوتينج. وكمان هاي الافلام بتبرر عمليات القتل والفوضى، وممكن يكون الفيلم مصدر الهام لشباب كثير محبطين بيشعروا انهم مظلومين وانهم محبطين مثل آرثر. فبالتالي شخصية الجوكر ممكن تكون مثل قدوة لهم، راح تعطيهم مثال مشان يمشوا على خطاه. فهل بنظركم انتم شايفين فعلا هاي الافلام بتعزز هذا القتل، ام انه عرضها مهم مشان لانها بتعكس جزء من مجتمعنا؟ شو رأيكم؟ اكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم بعرض هيك افلام، واحكوا لي شو رأيكم بالفيلم إذا حضرتوه. بالنهاية ما تنسوا تشتركوا بالقناة. كان معكم أيمن العقرباوي، استمتعوا بحياتكم. سلام.